السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي الاخوات، ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. حاولت نجمع لكم بعض الموديلات اللي عندي في المحل في هذا الفيديو. نبداو بهاد العباية بثوب ريحانه. هذه بثوب روزه، فيها طريزه في الكمام، طريزه ديال فلسطين، كتجي زوينة عريضه، اللهم بارك، بالحجاب كبير، متر ونص على متر ونص. هاد الفستان بثوب le lin، هذا تا هو بثوب كريب كادي. هاد الكريب كيديروه في القفيطنات، كيجي زوين. درتو هنا في عباية مناسبه، يعني المناسبات وهكا الحفلات. كيف كتشوفوا فيه واحد la brillance، كتجي زوينة في اللبسه. بالنسبة لهاد العباية فيها هاد ال motif هكا في اليد، كتجي الكمام عراض فيهم القطعة، وفيها القطعة تحت الصدر ب les fronces، الكم عريض كيف كتشوفوا. بالنسبة لهذا الموديل، هاد الثوب بعدا زوين بزاف، كيجي في اللبسه فيه واحد الحجيرات صغار ما كيبانوش. هذا تا هو بهذاك الكريب كادي، كيجي زوين في اللبسه، فيها هذاك الحزام اللور. هذا الكمخه بالتحت ديالو sans manches والفوق على شكل فراشه، كتجي زوينة صراحة في اللبسه ومناسبة للمناسبات والاعياد. هاد العباية بثوب نواعم، نواعم بحالو بحال الثوب، مشات لي سميتو، خير ان شاء الله. فيها طريزه في هذاك ال rose، هي حتى هي فراشه والكمام ديالها عراض. ثوب رائع الصراحه، كيجي زوين في اللبسه. هادي مناسبة للبنات هكا المدرسه، كتجي simple بثوب le lin، فيها دوك الصديفات ديال العود، والكم حتى هو تيجي simple بلاستيك، تجي عملية ديال ديما. هذه العباية خدمتها لمولاتها بكريب، كريب كوريا، كريب ممتاز. فيها شبيكه في اليدين وفلاستيك كذلك، وخدمنا لها حتى طرحه في ال noir وفيها الطرزه في اللون ديال العباية، جاتها زوينة اللهم بارك. ها هي هنا ملبوسه. المهم حيت كانت تصوار بالليل ما بانتش مزيان. بغيت نوريكم حتى هذا الموديل اللي خدمناه بالجين وفيه طريزه في الصدر، جا اللهم بارك زوين بزاف حتى هو في اللبسه. كاين هاد الخمار، الاخوات اللي تيبغيو الصايه بالفوق ديالها مرحبا بكم.